ثلاثة، اتق فيهم ثلاثة: نساؤهم فلا تقربهم بسوء، أرضهم وإلا حاربتك صخور جبالهم، دينهم وإلا أحرقوا عليك دنياك، وهم صخرة في جبل كبرياء الله يتحطم عليها أعداؤهم وأعداء الله. هكذا وجدت المغاربة، وهكذا هم، هكذا هم بطيبتهم وتعاملهم ورقيهم وكرمهم. حفظ الله المغرب وأهل المغرب، وأدامها دائما أبية حرة، وأدام عليها الأمن والأمان بحول الله، بلدا عربيا نفخر به وبكل من يمثله. الاخوان، السلام عليكم. يلاه جينا عند واحد الناس عطاونا هاد الشاكوش هذا تاع الحوايج وهاد المانطه. واحد الدري عطانا، يتيم مسكين ميت ليه باه، وتعاون معانا. وهاد الميكا تاهي عامرة حوايج. واحد السيدة اللي عطاتنا هاد الشيء، اقسم بالله العلي العظيم عطاتنا 40 درهم. هاي قالت لنا ديروا l'essence بها وكذا. الله يرحم بها الوالدين، الله يعطيك هاد البركه، الله يعطيها لك في الجنه. وانا هاجي ما غاديش نجرى l'essence، غادي ندير داكشي من جيبي. هادشي غادي نشريه حليب، هادشي ان شاء الله غادي نشريه حليب. هانتوما شوفوا الاخوان، هادشي تاع السيده، هادشي الله يرحم بها الوالدين من هذا المنبر هذا. المهم هادشي غادي نشريه حليب. جيت زيد معايا. هادشي عطاتو لنا هي زعما نديروه l'essence، زعما بتدور معانا حنا بينا نديرو داكشي من جيبنا. هاك اخويا. شحال اجي اخويا؟ 36، 36 درهم اجي الاخوان، 36. بيرد عليا 4 دراهم ياك عبد السلام؟ 4 دراهم. شكرا. الله يحفظك. هادشي غادي نصدقوه، هادشي غادي نصدقوه ان شاء الله. داكشي غادي يكون من جيبنا ان شاء الله باذن الله. هو شرينا داكشي بفلوس السيد، هي قالت لنا ديروها l'essence زعما تاعتنا الدويره، حنا ما بيناش غادي نديرو داكشي من جيبنا حيت حنا مغاربة كاملين. شكرا بزاف. الملك ديالكم مكلفش روحو تيجي عزيكم، الملك ديالكم راه في فرنسا قاعد يعايش في حياته. شي كلمات ما نقدرش نطقهم احتراما لسيدنا، والله يطول في عمره وينصرو ويخليه تاج فوق ريوسنا ويخليه شوكه في حلق الحساد والعديان. ايوا فينكم دابا؟ كنضحك من قلبي، واخا المولا الهابط ليا شاداني الشقيقة، ولكن البارح كنت فرحانة، كنت مستانسه، كنت ناشطة قسما بالله العظيم، malgré ديك الحسرة اللي في قلوبنا وبقى فينا الحال على هادشي اللي واقع في بلادنا، ولكن انا فرحانة، انا مفتخره بولاد بلادي، مفتخره بنات بلادي، مفتخره بالملك ديالنا. عرفتوا شنو كنقول؟ يا ربي نقول لكم الصراحة الجزائريين ما نافقكمش، والله ما نافقكم، كنبغيكم عزازا عليا، ولكن نجيكم الصراحة انا كنت كندعي من ربي الملك ديالنا ما يقبلش المساعدة ديالكم، لا نتوما لا ماماكم فرنسا لا باباكم ماكرون. كنقول يا ربي يا سيدنا ما تقبلهمش، ما تقبلش المساعدة ديالهم. عرفتوا علاش؟ حيت غتبقاو تدلونا بها حياتكم كاملة، غتبقاو عليا في التعاليق، حنا عاوناكم، حنا درنا لكم، حنا فعلنا لكم، حنا راه المغرب راه كيعاون العالم، حنا المغرب هو السباق دائما في اي مصيبة كتوقع في العالم كتلقاو المغرب هو السباق. ايوا دابا فينكم اصحاب التعاليق، اصحاب اللايفات؟ الملك ديالنا مشى برجلو كيعزي في الناس، مشى برجلو كيطلع على المرضى، مشى عطى دمو واخا مريض مسكين الله يشافيه ويطول في عمره. ايوا دابا نتوما شديتو اش ربحتو؟ ايوا وريوني كاين شي ملك في العالم ولا شي رئيس في العالم تيدير هادشي اللي تيدير سيدنا، الله يطول في عمره وينصرو ويحفظو. ايوا فينكم دابا؟ انا فرحانة حق الله العظيم، انا ما نقولش لكم، ايوا موتو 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 قهر. انا ما كنتش عمرني ما كنت برهوشه بحال هكا، ولكن للضرورة احكام. بغيت نتبرهش معاكم لانكم ما كتحشموش، وترمي لكم الملحة في عينيكم ما تحشموا، ترمشوا ما تحشموا. في الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ. يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. شوفوا هاد السيدة هذه شنو جابت لينا. بلاتي بلاتي، انا غادي نشوف معاكم. يا سلام يا سلام، شكرا بزاف، راه يمكنش والله حتى بزاف. الله يعطيكم الصحة، الله يعطيها الخير، الله يلا شكرا. عندها مربيه مشيت قدام. ياك؟ ما عندهاش امشي. الله يعطيها الخير، شكرا لها بزاف بزاف. راه هادشي تبارك الله خير كثير، واو vraiment هادشي زوين، هادشي زوين. سير الله يعطيك الخير، انت ندعي معاك واخا ما عرفتكش، واكيد كاع الناس اللي عايشين في هذا الفيديو غادي يدعيو معاك. الله يعطيك الخير. شو الاخوان، شو واحد التعاونيه بلاتي ديال تامون، شو شحال جابوا لنا الاخوان؟ شو العسل الحر، العسل الحر، تبارك الله، الله يرحم لهم الوالدين. البنية تبارك الله مطوعة بمنطق، والله الا هادشي كيفرح قسما بالله. شوف اسفيه دولة جميل هادي جمن نشوف حلي حلي واش جاك هادي جمن من جبتها بتبرعي بها؟ اي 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 كنصورها باش يشوفوك الناس انت بطلة. المهم شو سميتك؟ فاطمة. The Moroccan people are incredible. After the devastating earthquake that struck the High Atlas Mountains near Marrakesh last Friday, Moroccans from all corners of the country are showing a high sense of solidarity and responsibility. In the day following the tragedy, tens of thousands of citizens have queued at hospitals to donate their blood. And not only the people, but even the Morocco football team players. And the Raja Casablanca team have donated their blood too. Influencers and celebrities, on the other hand, have started initiatives to buy food and essentials for the people suffering in the mountains. Leading to a huge wave of donations all over the country. This sense of solidarity is found only in Morocco, where everybody is mobilized to help, donate, and take care of their fellow brothers and sisters. For those of you who want to help the people of Morocco rebuild the villages and take care of the families who lost their homes, please donate it to this account that belongs to the Moroccan government. طلب الله يرحم الموتى ويشافي المصابين. المغاربة أقوياء وغادي يبقاو أقوياء حين تيامنوا بالله والقدر خيره وشره. غادي نبقاو أقوياء لأننا تربينا على التآزر والتآخي والمحبة، وتربينا أننا إلا طحنا كنوضوا. واليوم إلا نكسنا علم المغرب نكسناه حزنا على الأموات الله يرحمهم، وغدا إن شاء الله هذاك العلم غادي يطلع لفوق وغادي يبقى ديما الفوق بفضل الله وجهود المغرب ملكا وشعبا. ما نحتاجش نوصيكم، اللي يقدر يعاون بشي حاجة يعاون، قليلة ولا كثيرة. لتحت غادي تلقاو الرقم ديال الحساب ديال الصندوق التدبير ديال الأثر ديال الزلزال، وغادي تلقاو العناوين ديال المراكز ديال تحقن الدم. وما تنساوش راه ماشي غير المصابين اللي محتاجين للدم، راه كاينين مرضى اخرين حتى هما محتاجين لكم. الله يحفظكم ويحفظ وليداتكم ويخلي لكم صحتكم. المغاربة قادرين يعطيوك درس في اي شيء، ان ولد صغير يطيح في حفره بحال ريان يعطيوك درس، يشاركوا في كاس العالم يعطيوك درس، اذا ضربهم زلزال يعطيوك درس. حقيقة تضامن المغاربة وكيفية التعامل مع الازمة والمساعدة تتفوق حتى على شنو انت كتخيل يعني او شنو انت كتمنى. غريب ان الشعب يتفوق على الطموح، الشعب يتفوق حتى على ما تتمناه من صور التضامن. لا ننسى فقط امر واحد، هو ان المغرب اللي تصاب به ليست ازمة عابرة، وانما ازمة للاسف غادي تطول معنا، بما ان المنطقة اللي تضربات تحتاج الى اعاده الاعمار. اعاده الاعمار ورشه الحقيقة عملاقة، راه كيقولها غير الفم، اعاده الاعمار كتبان سهلة، فسنحتاج ان نفس الحماسة تبقى معنا بنفس طويل، وغالبا المغاربة ما يخيبوناش، وربي طبعا ما يخيبناش. احنا الاخوان، احنا كنتقداو الاخوان السليعه ديالنا. الله يرحم لك الوالدين، الله يعطيك الخير. شنو الناس ديال الخير اخاي مازال كيتعاونوا معنا، الله يعطيك الخير، الله يحفظك. انتم اخوت حنا كنقادو، شو الناس مازال كيجيو تبارك الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على بلادنا، الحمد لله. السيد مسكين جاب لنا في بيكالا، الله يرحم لك الوالدين، الله يعطيك الخير، الله يحفظك ليا، الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يعطيك الخير. الدراري الله يعطيهم الخير، الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، الله يرحم الوالدين، شكرا لكم. اي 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 شو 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 الناس، اي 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 والله الا vraiment هادشي اللي محتاجينه قسما بالله. حل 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 بس بس بس. اي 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 الله دوم صلاة. الله يعطيكم الخير، تبارك الله عليكم تبارك الله عليكم، شو تبارك الله شو تبارك الله الاخوان. والله الا هادشي كيفرح بالله، وهذه هي اهم حاجة الاخوان، انه الناس راه محتاجين للغطاء، محتاجين للغطاء بزاف الاخوان، اللي يقدر يعاون بالغطاء الاخوان والفراش، الله يرحم لكم الوالدين. تبارك الله على السي حمزة، تبارك الله عليكم، تبارك الله على السي امين، الله يحفظك. هانتوما تبارك الله الاخوان، الليلة الاولى ما شاء الله الناس مازال الحمد لله، هما لباو النداء الاخوان وعاونوا بداكشي اللي قدروا عليه، ومازال ان شاء الله غادي نكونوا غدا الصباح في نفس الموقع ان شاء الله. هانتوما تبارك الله، ما شاء الله، شو ما شاء الله الاخوان، تقريبا 3 ديال السوايع قدرنا نجمعوا فيها هذا الخير كامل الحمد لله. شوفوا بغيت نقول واحد الحاجة، هنيئا لينا ببعضياتنا قسما بالله. عرفتوا جيت كنتقدح ان شاء الله غادي نشدوا الطريق اليوم، وتفاجأت وتبورشت بكمية الناس اللي باغا تعاون tellement. شوفوا tellement انا غير كندور باش نتقدى، كاين اللي كيجي رجاء غادي عافاك بغينا نصيفطوا معاك عافاك، وكتحشم تقول لهم لا. sincèrement الخير ما يمكنش تقول ليه لا. عرفتوا واحد الاجواء زعما هنيئا للمغرب بالشعب ديالو. شكرا لكل واحد تيحاول يدير. احنا اليوم التنسيقيه الجهوية لجمعية البنات جينا تضامنا وتآزرا مع اخواننا المتضررين زلازل منطقة الحوز. استطاعت الجمعية على انها تساهم في هذه الحملة وتشارك فيها. اليوم اجواء حمله تبرعيه ديال التبرع بالدم. دون العملية لقات واحد الاقبال كبير، ولقات واحد الالتفاته عند ساكنة مدينة العيون اللي حاليا تجاوزنا 250 راغب في التبرع الحمد لله. ديال ال étiquetage كنديروها باش كل واحد عنده ال nombre ديالو، كنديروها باش ما يتخالطوش لان le sang في laboratoire. يلا استاذ هاك اليوم الساكنة ديال مدينة العيون لباو النداء الوطني. كنشكروا جميع الساكنة ديال مدينة العيون اللي حضروا اليوم السوق النموذجي باش يتبرعوا بالدم. كان تبارك الله اكثر من 300 ديال الشخص. نشكركم جزيل الشكر، وما زالت العملية ديال التبرع ما زالت موجودة، وان شاء الله دائما غنعلمكم بالجديد. كنشكر السلطات المحلية ديال مدينة العيون من شخص الوالي والسيد الباشا على تنظيمهم وعلى سهرهم على هذه العملية هذه باش تمر في احسن الظروف، وكذلك كنشكروا الجمعيات ديال مدينة العيون اللي مساهمين ومعاونين وواقفين بالاعضاء ديالهم باش ينظموا السير ديال العملية ديال التبرع بالدم. وهذه العملية دائما في اطار المساعدة ديالنا الناس وخوتنا وحبابنا اللي كاينين في مدن اخرى اللي تضروا بسبب الزلزال. ان شاء الله دوز هذه المرحلة مزيان وننظموا واحد القافلة باش نمشيو ان شاء الله لعندهم ونعاونوهم في العملية ديال الانقاذ. عرفتي والله العظيم انا مفتخره بانني مغربية، اقسم لكم يمينا مفتخره بانني عندي الدم مغربي وروح مغربية. عرفتي هادشي اللي شفت في هاد الفاجعة اللي وقعات vraiment شي حاجة اللي واعرة بزاف. المغاربة كلهم متضامنين مع بعضياتهم، الشعب كله متضامن مع بعضياته، surtout الناس. اللي ما عندهمش. Imagine الناس الطبقة المتوسطة والطبقة اللي ما عندهاش vraiment مقاتلين، وحتى هما معاونين باش يديو الاجر وباش يعاونوا خوتهم اللي مساكن واحلين في بلايص اللي ما وصلتهم لا مساعدات لا حتى شي حاجة. والله العظيم الا شي حاجة كبيرة vraiment، العين كتدمع والقلب كيتقطع بالفرحه وبالحزن وبكل شيء والله العظيم. كيفاش كنا وشحال كنا ديال الناس وكيفاش قدرنا نوصلوا لهذا الهدف. عمرنا تقريبا 5 الكاميويات بكلشي، بالدواء، بالمانطات، ب les matelas، ب les tentes، بالحوايج، بالماكله، من الماكلة ديال les bébés، اي حاجة تفكروا فيها قد هكا، الماعن، داكشي ديال الطياب، كلشي كان. وعمرنا تبارك الله علينا 5 الكاميونات وقيله، ما عرفت راه تلفت شحال دوزنا من حاجة، وكان الناس بزاف وكان خصنا ننظموا داكشي غير بوحدنا، ما كان معنا حتى حد اللي ما، حيت حنا ما اصلا كنا غنكونوا 10 د الناس ولا 20 د الناس، ما عرفت كاع شحال الالوفات الناس اللي جاو. شكرا اللي درتوا معنا يد المساعدة، كان اللي عاون بقى مع جاب وعاون حتى هو، والله بزاف ديال الحب، بزاف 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 الحب، شكرا بزاف والله. وباسم دوك الناس ان شاء الله يوصلهم هادشي اليوم، وبين اليوم وغدا غيتفرق ان شاء الله، ونعطيكم ال détails. العزاوي تنشكروا العزاوي مساكن خدامين الليل وتيحرطوا الله حتى شي قريعه قدام. الله يحفظك ليا، الله يسهل عليكم، الله يحفظك. ها انتم الدراس مساكن عزاوي، تحية لكم، الله يرحم الوالدين، الله يكبر بكم، الله يكثر خيركم. ها انتم شو الناس خدامه، الله يلا الليل مساكن وخدموا. الله يحفظك ليا، شكرا اخويا السي، الله يحفظك العز. انا الاخوان السي عبد الرحيم خدام ترمي في الخبز، تنحييو وشكرا لك، الله يرحم الوالدين. كاين الاقبال على الخبز ياك، الناس تبارك الله تيجيو العباد، الله يحفظك ليا، الله يرحم الوالدين. هادشي اللي كاين، شكرا لكم الاخوان، وشكرا لهاد الناس هادو مساكن، انتم سهرانين معانا، الله يجازيهم في الخير في هاد الافات وفي هاد الفاجعة. تبارك الله عليكم، نتمناو بحال هادشي يكون في جميع المدن ونكونوا مترابطين، وراه الناس محتاجين لينا في هاد الظرفية هادي اكثر من اي ظرفيه. هادشي اللي كاين، كل واحد تيخلصوا الله على نيته اللي في قلبه، هادشي اللي كاين، الله ييسر لكم. السلام عليكم ناس الخير، نتمنىكم كلكم تكونوا بخير. خالتو حفيظة القفيفات اللي صايبات كبيرة كاملة مكموله 140 قفة، بلا هذا الخير هذا تبارك الله كما كتشوفوا كامل هادشي تبارك الله، غتشوفوا بعينيكم غتشرجي هادشي حبه ما غتبقاش كما وعدتكم، قلت لكم الحانوت غتخوى، فعلا غادي تخوى. تحياتي للناس اللي تضامنوا معنا وعاونونا وعمر هادشي، تحياتي للشباب كامل، تحياتي لولدي امين، تحياتي ولدي عبد الاله، تحياتي ولدي السي محمد وولدي احمد، تحياتي لكم كاملين، السي محمد بومهدي. الحمد لله كنا تضامنا بصابير كلشي حتى ل4 الصباح بقينا خدامين وشدينا الطريق عاوتاني كما كنقول لكم، ومشينا لاكري وتقدينا هاد الخضيره، قلنا هادشي ما قنعناش وحاولنا نديرو يد في يد وباش نوصل. وبالنسبة للمحسنين جابوا كاع هادشي كما كتشوفوا، هاد الخير كامل تبارك الله، وتحياتي للناس حيس. السلام عليكم. هبط من تحت، هبط من تحت، هبط من تحت، هبط من تحت. هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الجميل، ما كنتش متوقع هذه صرا هادشي كامل. تحية للناس بركان وناس بركان الهمه والشان. من بعد ما حطيت فيديو الناس بركان قلت لكم نتعاونوا ان شاء الله ونجمعوا بداك الشيء اللي قدينا عليه باش نتعاونوا مع خوتنا المغاربة متضررين بحادثة الزلزال. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كل شيء تعاوننا مع بعضياتنا، يد وحده الحمد لله. حاجة وحده اللي خصكم تعرفوها مزيان باللي في هذه البلاد عندنا غير بعضياتنا. شكرا بزاف لكاع المغاربة المحسنين، الله يجعل كاع هادشي هذا في ميزان الحسنات. اقسم بالله الى اللسان يعجز عن الكلام، كنهضر معاكم والقلب ديالي كيضرب بزاف، عينيا مغرغرين اخوتي. تحية كبيرة لولاد بلادي وديما مغرب، تحية للصغير والكبير. دعيو معنا اخوتي ان شاء الله بطريق السلامة. تحياتي لكم كاملين. La principale force du Maroc aujourd'hui, dans ces heures terribles, horribles, c'est les Marocains eux-mêmes. Parce que dès que l'alerte a été lancée, dès que les coups de téléphone sont passés, tout le monde est monté dans les voitures. J'avais des amis de Oujda, ils sont partis tout de suite. Mais